أيها الشباب اللي يقول لكم والله تمشي بهالطريق ماكو ابتلاءات، ماكو عقبات، ماكو تحديات، ماكو امتحانات، يخدعك. لو مشتبه، الدنيا مليئة بالامتحانات. ثورة الحسين عليه السلام مليئة بالامتحانات منذ الساعة الأولى إلى شهادة الإمام الحسين وما بعدها وإلى اليوم. امتحان كربلاء صعب. امتحان كربلاء ما أقضيه والله فقط بشعيرة هنا أو هناك، هذه مهمة. امتحان كربلاء صعب، ثقيل. أول ما أعلن الإمام الحسين في المدينة مثلي لا يبايع مثله، دخل كل الشيعة والمسلمون في الامتحان. أولهم أهل المدينة دخلوا في الامتحان. ليش ما خرجوا ويا أهل المدينة؟ أين أهل المدينة؟ تدرون صار بهم؟ ورا 3 سنين تقريبا اجى يزيد استباحهم. واقعة الحرة 1000 فتاة اغتصبت عقوبة لهم لأن خذلوا الحسين. منذ الساعة الأولى خرج الحسين فقط مع أهل بيته، ماكو أحد إلا قليلا ما أعرف، بس لم يأتي أهل المدينة معه. امتحان، دخلوا في امتحان وفشلوا. الكوفة دخلوا في امتحان وفشلوا مع مسلم بن عقيل. مكة فشلوا، الحجاج فشلوا، كلهم فشلوا. ولهذا الزيارات تلعن. لعن الله أمة، مو لعن الله جماعة، جيشا، فصيلا، أمة.